السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. فيديو اليوم ماشي وصفة، راح تكون خرجة كما شفتوا في العنوان، تخييم يوم كامل. خرجت أنا والعائلة تاعي، بلاصة كانت هايلة، الأجواء هايلة، الجو روعة. خديت لكم بعض الصور، لقطات من الصور والفيديوهات، وتشوفوا معايا ان شاء الله يعجبكم الفيديو. مناظر هايلة، الانسان ساعة ساعة يتفكر يخرج يشحن شوية طاقة ايجابية. الضغط تاع القراية تاع الدراري تاع الامتحانات تاع الخدمة، لازم نشارجيو شوية ال batterie باه نقدروا نكملوا. هنا كان الصباح، خرجنا جينا الصباح، مادام قررنا نديرو تخييم جينا الصباح. كان الغاشي مازال ما جاش، الناس مازال ما جاتش. هنا جبنا حوايجنا، la tente، ال parasol، ال glacière فيها حوايجنا، شوايه. هنا بلاصة الحجر، بلاصة الشوا لقيناها كيما راهي. قلت له هنا دير لي، شعل لي النار، parce que جبت معايا هاو شوية سميد راح ندير كسره رخصيص. على بالي فوق الشوايه ما طول معايا ما طيبش راح تعبني. قلت له شعل لي النار راح نطيبها فوقها. هنا ندير نجد في الكسرة، هو شعل لي النار. جبت معايا طواجن صغير تاع الطين، شريتو للبطبوط الميني مطلوع للخرجات كيما هكا ما يديرونجيش، وطيبتها فوقها. درت quantité صغيرة برك puisque درت الحميص ثاني، قلت ناكلو بها الحميص الكسرة. والغدا كان شوا، جبنا معنا الخبز، داروا des casse-croûte، والكسرة قلت ناكلو بها الحميص. درت quantité صغيرة برك، صيفهم des boules صغار على قد الطواجن اللي عندي. حليتها وطيبتها فوق النار، جات بنه هايلة، حاجة طبيعية ديما مليحة. طابت على الحطب وعلى الجمر، جات هايلة. هنا راني قصيتها des boules، من بعد نحلها على قد الطواجن ونحطها طيب. غير منظرها وهي طيب تشهي على النار. الدراري عجبهم الحال، ما حبوش يروحوا، قالوا لي جبنا la tente خلي نباتو هنا. قلت لهم في قلبي انا ثاني ماذا بيا نبات، بصح ما يصلحش، الامن ما كانش و بلاصة isolée ما يصلحش نباتو هنا. شوفوا المنظر هايل. ان شاء الله كل وحده دير خرجه بالشي اللي تقدر عليه، البلاصة اللي تقدر تروح لها وتبدلوا الجو. ماشي لازم حاجة واو باه نبدلوا الجو ولا نبدلوا النفسية ولا نكلفوا رواحنا بزاف، ولا غير من حوايج بسيطة راح تغيري نفسيتك ونفسية العائلة كامل. انا كل شيء جبته من الدار وخرجنا نهار كامل، بدلنا الجو، غيرنا النفسية تاعنا وروحنا ما شاء الله. هنا طابت الكسرة، حطيت الفلفل يتشوى والطماطم ديال الحميص. même الحميص جا ال goût تاعو ما شاء الله كي تشوى على الجمر وعلى الحطب. هنا دراري راهم يديروا في les brochettes، عطيتهم كل واحد يدير حاجة ترسخ لهم في الذاكرة تاعهم. حاجة الصغر ما تتنساش، تقعد راسخة في الذاكرة، سواء كانت مليحة ولا ماشي مليحة. تقعد راسخة. الصغر الذهن تاع الطفل يكون صافي حليب، كل شيء واش تحط فيه يقعد فيه العفوية، فيه التسامح، فيه البراءة، فيه كل شيء. حاجة الصغر تقعد ديما في الكبر راسخة طول العمر. ان شاء الله هما ثاني يكبروا يديروا لولادهم ويجعلهم ربي ان شاء الله ذرية صالحه. هنا دراري ما صبروش الغدا، تغداو جاعوا، داروا des casse-croûtes كلاو. انا والزوج قلنا بعد ناكلو كي نكمل. انا درت الحميص اني نقطع فيه هنا، غير نقي فيه ونقطع، ريحته هايلة. بعد حطيته ثاني طيب حلو وحار وطماطم. انا ما نغسلوش الحميص، même كي نديرو في الدار ما نغسلوش، يتصل البنه كامل تروح. نقية مليح ونقصو ونحطو يطيب. même هو يطيب ريحته هايلة. مع الاخر كي كمل درت له زيت زيتون جا روعه. انا الحق تمنيت حلمي تكون عندي بيت ولو صغير في منطقة ريفيه. ان شاء الله ربي يحقق لي حلمي ويحقق جميع احلامكم ان شاء الله. كل وحده واش تمنى ربي يعطيها ان شاء الله واش تتمنى، لانه صح المدينة فيها كل شيء واش نحتاجو فيها، العلم تطور، كل شيء تطور، بصح تقعد المناطق الريفية والطبيعة احسن حاجة. غير تقعدي فيها تريحي نفسيا. العين المناظر تاع الطبيعة يريحوا العين، روعه. هنا نطيب فيه ريحته هايل والله، ريحه ولا اروع. مناظر خلابة، مناظر جميلة، بلادنا هايلة. فيها بلايص والله العظيم تقولي ما كيف الجزائر. بعد بدا يتلم شوي الغاشي، الحيوانات جاو وجابوهم ياكلوا يرعاو، الغنم البقر ما شاء الله. هنا بداو شوي الناس تجي. البط في هذا البحيرة هذه، مناظر هايلة. قلت لكم والله العظيم نفسيا انا كون جيت ما نروحش، نقعد غير نشوف، العين تريح والنفسية تريح. هنا راح ناكل انا الزوجة ويشوي حط، من بعد ناكل انا وياه الحميص. درت له زيت زيتون، الدراري ما ياكلوش زيت زيتون للاسف. هذه الكسرة، وجدت الطابله تاع القهوة، هذا الكيك اللي درته معكم قبل، شوية مقروط. هنا بعد الغداء كي درت تاي، شربنا تاي، ومن بعد العشية درت قهوة، جبنا camping معانا طيبوا فيها التاي والقهوة. قلت لكم مناظر هايلة، جو روعه، كان نهار هايل، نتمنى يتعاود نهار اخر. ونتمنى منكم البنات les j'aime و les commentaires والدعم للقناة، لانها هبطت سقوط حر، والله العظيم راهي في سقوط حر ومستمر. Les vues نقصوا خلاص، المشاهدات مده المشاهدة ثاني نقصت. راكم الفيديو ما تكملوش، ال maximum راهو يدي دقيقة دقيقة ونص نسبه المشاهدة تاع الفيديو. نتمنى تكملوا الفيديو كامل وتدعموني ب les j'aime، les commentaires، les vues، المشاهدات. هنا شوفوا الخيل هنا والناس الغاشي راهو تلم، ما حبيتش نصور الناس، mais راهي البلاصة معمره ما شاء الله. راكم تشوفوا هنا الخيل، الغنم، البقر، قلت لكم ما شاء الله. شوفوا ربي يبارك ان شاء الله، مناظر روعه. نتمنى منكم قلت لكم تدعموني، لاني القناة هذه تاعي فتحتها وراني نمد في كل شيء بصدق ومصداقيه. الوصفات اللي قريت اللي مديهم لكم راني قريتهم وفي اكاديمية خاصة، وراني نديلكم فيها بكل صدق ومصداقيه. نتمنى تدعموني. هنا درنا قهوة مع العشية نشربوا فيها، ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires والدعم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.